قصيدة مهداة لمقام نايف كسار الهقشة العنزي، وأقول فيها: بديت بسم اللي له الهرج ينقاد، واسمه يقديني على الحق والنور، شاعر ولي في قمة العرف ميراد، وانكبرت القالات مانيب مكبور، والشعر وردني مقامات الأسياد، قلط وقلطني على كل مسطور، ذا الليل جالي القافية عيد ميلاد، عيد سنة شمعه جلى كل ديجور، في ضف حكام لهم مجد وشداد، آل السعود وبيرق الحق منصور، في دارهم نايف له الهرج ينعاد، زحل بفعله معهل العرف مشهور، نايف ولد كسار منا ومن غاد، يرقى سنام المجد ما يسمع الشور، يمتاز ابو فواز من بين الاجواد، عند البداه وعند من يسكن الدور، صميد عن ورث الرجاجيل ثمسان، ولولا فعوله ما تعلى على الكور، دمث الجناب وخير ساميه جواد، دار حضر ربعه من الغيث ممطور، ظل الربع يحفظ الملح والزاد، وانكلحت الانياب من دونهم سور، عوق الخصيم انغره الطيش ثم زاد، واللي سكن في جفيف يعرف هالجفور، هناي في الهقشة ورث حجم الامجاد، وجدد فعول انجالها رنة عصور، من اسبعه وتعد في العدة هزناد، ومن اعنزه اليا وقف كل منعور، مدحن بحله ما يعارضه نقاد، وليلفخر يوم امتدح وافي شبور، في ليلة فيها من افراح الاعياد، الا ويكسيها مسرات وسرور، يا اهل الوفا الوافين في الموقف الجاد، والله ما وقف لو منت محظور، انتم يموم الشعر مع كل قصات، والشعر فيكم نبرة احساس وشعور، يا حي نايف بالوفا حجمها زاد، في عد هذا الليل ما فيه مذخور، وردها وعدها عد كداد، طرب ومستانس وحامد ومشكور، حتى لو اني في طواريقي سداد، في مدحي الهقشة بيلحقني قصور، لحيث وصفه لحقني منه اجهاد، بحب خشمه زين وصير معذور، ولوذ في وجهه زبين وراد، معاد لي غيره سوى صيح مقهور، تمت وصلى الله على خيره الاسياد، شفيعنا اللي عاش منهي ومامور، مانع ابن شلحاط.